Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mes chers élèves, marhaba bikoum dans une autre séance. Alors, donc, la première séance, la préparation de nationale, Inch'Allah. Radil Mdaw automatiquement, l'unité 1, la consommation de la matière organique et flux d'énergie. Alors, commençons par le premier chapitre, les réactions responsables de la libération de l'énergie de la matière organique au niveau de la cellule. Alors, l'unité, donc c'est là. في chapitre 1 chapitre 2 غادي نشوفوا chapitre 1 غنخدموا بواحد الطريقه زوينه اوكي كوم ان ريزومي وغندوزو نشوفوا ان شاء الله لي زيتاب ديال الكور ديالنا كاملين دونك تو دابور خصنا نعرفوا لي زوبجيكتيف ديال الكور ديالنا اوكي اللي خصنا نوصلوا لهم خاصك تعرفي لا غليكوليز ضروري خصنا نضبط مزيان لا غليكوليز متفقين كوم هذا هو الهدف ديالنا الاول دونك الحاجه الثانيه هي خصني نضبط لا ريسبيراسيون سيلولار اوكي نضبطها مزيان دونك الحاجه الثالثه خاصني نضبط اوسي لا fermentation cellulaire. La fermentation cellulaire, les deux types d'IA, la fermentation alcoolique ou la fermentation lactique. Ok? Donc après, ضروري نخدم على le bilan énergétique. نعرف ندير le bilan énergétique de la respiration ou la fermentation. Ok? La fermentation سهل, la respiration اللي فيه شوية الخدمة. Ok? ماشي مشكل سهل. Alors, donc finalement خصنا نعرف نحسب le rendement énergétique. Ok? تا هو خصنا نعرف بالنسبه لا فيرمونطاسيون ولا ريسبيراسيون اوكي دونك هاد الحوايج هما اللي عندنا ان شاء الله في الكور صافي ساهل ضبطتيهم مزيان خديتي الكور ديالك مزيان اوكي سا مارش يلا نبداو على بركه الله بسم الله الوغ شباب نبداو بلا بروميير ايتاب ديال الجليكوز ملي كيدخل لا سيلول هي لا غليكوليز كنعرفوها مزيان سو ديرول توجور دون ليالوبلازم ou bien on l'appelle le cytosol c'est un milieu anaérobique ما فيهش O2 très bien alors عندنا 3 étapes, ok, ou bien qu'on dit 3 périodes ديال هاد لا غليكوليز دونك لا بروميير بيريود كيف ما كتشوفوا عندكم هنايا هي خاص الجليكوز يتحول فريكتوز دي فوسفات اوكي ثنائي الفوسفات دونك هاد الجليكوز هذا اوكي كما كتشوفوا لا فورميل شيميك ديالو كيبداه يلا كنبداو خاص داو يكونسومي لينيرجي عندنا كونسوماسيون ديال الانرجي ملي كنقول الانرجي كما كتعرفوا هي لا تي بي لا موليكول دا تي بي تري بيان الوغ كتجي لا تي بي الاولى كيف ما كتشوفوا هنا كدير ليدغوليزاسيون ديالها كتعطي ا دي بي بلس بي اي سي ان فوسفات نون اورغانيك كنعرفوه اوكي ان اورغانيك الوغ الجليكوز كيف ما كتشوفوا هنا تياخذ فوسفات اوكي الاسم ديالو كيتبدل كيولي سي 6 بي جليكوز فوسفات اوكي مونوفوسفات تري بيان في لا دوزيام ايتاب ديالو شنو كيدير كيعاود يكونسومي لينيرجي اوكي لا تي بي كتجي هنا بالضبط كتهيدروليزا اون ا دي بي بلس بي اي دونك يعاود ياخذ بي اي من جديد ها هي زادتو بي ثانيه يولي فريكتوز دي فوسفات اش ولا فريكتوز حيت لي كومبلكس اورغانيك اون جينيرال شيميك ملي اكسبتيو مثلا شي اتوم ولا شارج مثلا ولا باغ اكزومبل كيديكومبوزاو دونك لا ستركتور شيميك ديالهم كتبدل اوكي حتى لو نون شيميك ديالهم حتى هو تيتبدل عقلوا على هادي اوكي الوغ ليكوز جوسكا ماتنون تحول فريكتوز دي فوسفات تري بيان الوغ غادي يكمل في لا دوزيام اوكي بيريود او بيان لا دوزيام ايتاب في لا غليكوليز دونك هاد الفريكتوز هذا غيديكومبوزا اوكي من لي زاتوم ديالو كاملين شحال في الاول كان عنده شوفوا مزيان هنا سي 6 اش 12 او 6 غيتقسم اوكي من الكربون من الهيدروجين والاكسجين يولي سي 3 اش 6 او 3 تري بيان ولي فوسفات شحال عنده هنا بالضبط عنده 2 فوسفات اوكي دونك تا هو غيتقسموا منه شوف كيفاش ولا سي 3 بي سي 3 بي تري بيان باش يكمل هنايا ضروري خصو واحد لي دو توش خصهم يوقعوا متفقين ولا متفقينش تو دابور خصنا نذكر بعض الحاجه من الفريكتوز تقسم اوكي تبدلات الاسم ديالو اوكي شوفوا معايا مزيان عطاني دو هنا شوف دو موليكول اوكي اورغانيك عطاني غليسيرالديد اوكي وبيان كنسميوه غليسيرالديد فوسفات تري بيان الوغ باش نكملوا شنو خاص شوفوا معايا مزيان بلا نمسح هادشي خاصنا ضروري ناكسبتي واحد الفوسفور بالنسبه لي دو اوكي وخاص ضروري يجي واحد ترونسبورتور ديال لي بروتون اوكي ان ا دي بلس اوكي خاصو ياخذ لينا شويه الهيدروجين من هاد موليكول اورغانيك متفقين شحال تياخذ 2 شنو تيدير واحد رياكسيون شيميك اون لابيل لا ريدكسيون متفقين كيدير لا ريدكسيون ديالو كيتريدويزا اون نوفو فورمول كيولي سيدي ان ا دي اش بلس اش بلس تري بيان متفقين دونك هاد الجليسيرالديد ها هو اش دار خدا واحد بي اوكي وتحيد منه الهيدروجين سو فورم دون ريدكسيون ديال ان ا دي بلس اون ان ا دي اش بلس اش بلس تري بيان شنو ولا سيدي ولا اسيد غليسيريك دي فوسفات
ديجا عنده فوسفات هنا في الاول وتزادوا فوسفات ولا دي فوسفات. تري بيان، ما تنساوش داكشي اللي كيوقع هنا كيوقع هنا. تري بيان، بلا ما نطول بزاف. يلا نكملوا. دونك ماتنون ولا اسيد غليسيريك. علاش تبدلت سميتو؟ حيت عاود اكسيتو الفوسفور من جديد وحيد هيدروجين. تري بيان. دونك فينالمون اشنو غيدير؟ شوفوا معايا مزيان. هنا شاك موليكول اورغانيك ديال الدهيد او بيان اسيد غليسيريك شنو عنده؟ عنده دي فوسفات. اوكي، دو فوسفور. دونك دو فوسفور اللي بغي برودويز لا تي بي شنو خاصو؟ شحال من ا دي بي؟ خاصو 2 ا دي بي. متفقين؟ ها لا دي بي الاولى، ها لا دي بي الثانيه. دونك لا دي بي الاولى تتجمع مع البي ولا دي بي الثانيه كتجمع مع لوتر بي. متفقين؟ كتعطي 2 ا تي بي بور شاك موليكول اورغانيك، 2 هنايا و 2 هنايا. تري بيان. الوغ هاد الاسيد غليسيريك ملي كيتحيد منه هذوك الفوسفور شنو كيولي سميتو؟ كيتبدل سميتو، كيعطيني فينالمون سكون لابيل لاسيد بيروفيك. لاسيد بيروفيك. اوكي، ها لاسيد بيروفيك لو دو عندي. تري بيان. دونك دابا حصلت على الريزولتا اورغانيك سو فورم 2 اسيد بيروفيك. مزيان. الوغ بالنسبه لا تي بي جينيرالمون في لا تي بي في البيلون شحال عندنا سيدي؟ عندنا 4 ا تي بي. عندنا هنا شوفوا معايا هنايا 2 وهنا عندي 2 ياك. ولكن ديك لا سوم نت ديال لا تي بي شحال؟ ديجا ما تنساش راه في هذيك لا بروميير بيريود في الاول في لا غليكوليز شنو وقع؟ راه الجليكوز كونسوما لا تي بي الاولى كونسوما لا تي بي الثانيه. دونك هاد لي دو زا تي بي غيتحيدوا من هاد الربعه هادو. شحال غيبقى لو بيلون نت؟ عطيني 2 زا تي بي. تري بيان. الوغ اون دي فينالمون que le résultat organique c'est 2 acides pyruviques et le résultat énergétique c'est 2 ATP في la glycolyse. Très bien. وبالنسبة la réaction bilan ديال la glycolyse ها هي. Donc شباب هذه هي la réaction OK synthèse de la glycolyse. Alors شباب maintenant غادي نشوفوا la respiration cellulaire. La respiration cellulaire se déroule dans un milieu OK aérobique. On l'appelle la mitochondrie. OK كنعرفوا مزيان la structure ou bien بطبيعة الحال l'ultrastructure ديال الميتوكوندري. مزيان. دونك غادي نشوفوا ان شاء الله 3 ايتاب دون لا ريسبيراسيون سيلولير. 2 ايتاب اوكي خاصين بلا كونسوماسيون دو لا ماتيير اورغانيك ou bien la dégradation ديال l'acide pyruvique. وعندنا لا ديرنيير ايتاب اوكي سبيسيفيك خاصه بلا برودكسيون d'énergie sous forme d'ATP comme toujours عارفينها. Très bien. Alors غنبداو بلا بروميير ايتاب اوكي on l'appelle la formation d'acétylcoenzyme A. La formation d'acétylcoenzyme A عقل معايا. La formation d'acétylcoenzyme A. La deuxième étape معروفه بزاف donc le cycle de Krebs. Très bien. Donc الهدف ديالنا خصنا نوصلوا ليه la consommation de la matière organique. متفقين؟ لا عندنا لا ماتيير اورغانيك شكون هي لاسيد بيروفيك. لاسيد بيروفيك عندنا دو اوكي دو كومبلكس اورغانيك ديال لاسيد بيروفيك. غادي نشوفوا بواحد بشويه علينا داكشي اللي غيوقع في الاول غيوقع الاخر عادي جدا. دونك نكملوا. الوغ دونك هاد لاسيد بيروفيك ملي كيدخل بالضبط كيبينيتري وكيدخل اوكي لا ميتوكوندري فين بالضبط تيدخل لا ماتريس. عقل معايا مزيان. الوغ تيلقى واحد لونزيم سبيسيال هو سميتو كوانزيم ا. الكوانزيم كيعاون لاسيد بيروفيك باش يدير لا بروميير ديغراداسيون ديالو. و ديغراداسيون سو في توجور بار لا ليبراسيون ديال الكربون اوكي ou bien l'élimination ديال الكربون. ملي كيتحيد الكربون كينقص الكربون في الكومبلكس اورغانيك كنقولوا كاينه ديغراداسيون كاينه كونسوماسيون. تري بيان. الوغ لاسيد بيروفيك شنو غيوقع عليه؟ شوف معايا توجور تيحيد لي الكربون سو فورم دو CO2. on l'appelle cette réaction اوكي كنسميوها décarboxylation. عقل décarboxylation. Très bien. Alors, la deuxième touche, je vais dire, tu libères les H+, ok? Les atomes d'hydrogène se forment d'une réduction de NAD+ en NADH plus H+, ok? Alors, la réaction est déshydrogénation, ok? Je répète, déshydrogénation. Très bien. Donc, toujours la consommation de l'acide pyruvique okay, au niveau de la matrice se fait toujours par deux réactions spécifiques. La première, c'est la décarboxylation et la deuxième, c'est déshydrogénation. Très bien. acétylcoenzyme A. شو la formule chimique ديالو تبدلات. مزيان علاش؟ غنقص منه CO2 ونقص منه 2H+. Très bien. Donc ملي كيولي acétylcoenzyme A كنقولوا la première étape OK fini. Très bien. Maintenant نبداو بلا دوزيام ايتاب ديال ديغراداسيون اوكي وهي اللي غتكون فيها ديغراداسيون كومبليت يعني ما يبقاش فيها الكربون نهائيا في لاسيد بيروفيك. مزيان. دونك لاسيد كونزيم ملي كيبغي يبدا باش كيبدا شوف معايا مزيان كيبدا كيتفاعل مع واحد الكومبلكس اورغانيك
اللي ديجا كاين في لا ماتريس سميتو لاسيد اوكسالو اسيتيك. اوكي عنده 4 كربون. مزيان كيتفاعل مع شنو كيعطيني؟ كيعطيني لاسيد سيتريك. لاسيد سيتريك عنده 6 كربون. تري بيان. الوغ شنو غيوقع دابا؟ دابا غنبداو اوكي في لافونتور ديال لاسيد بيروفيك. دونك لاسيد بيروفيك توجور اشنو قلنا اللي بغى يديغادا اش كيدير؟ كيدير ديكاربوكسيلاسيون اي ديزيدروجيناسيون. تري بيان. دونك كيحيد سي او 2 وكتوقع لا ريدكسيون ديال ان ا دي اش. تري بيان لي ترونسبورتور. مزيان شنو كيولي؟ كيولي سي 5 ان اوتر كومبلكس اورغانيك اللي نقص منو كربون. مزيان كيعاود نفس العمليه ديكاربوكسيلاسيون اي ديزيدروجيناسيون. تري بيان. فينالمون كيولي سي 4. سي 4 مالو بحال تيحفز ليا كاتاليزي اوكي هنا الكومبلكس انرجيتيك اللي هو ا دي بي بلس بي اي. ا دي بي بلس بي اي كتعاون لي جي دي بي باش تولي جي تي بي. شنو جي تي بي؟ بحال قلنا ا تي بي بلا ما نتفرع فيها بزاف حيت الكور ما تعمقش فيها بزاف لا داعي. دونك جي تي بي اوسي سي اون موليكول انرجيتيك كوم لا تي بي. تري بيان. دونك سي 4 هو سي 4 باقي عنده واحد شويه ديال الهيدروجين. اوكي كيجي ان اوتر ترونسبورتور d'électrons et des protons اللي هو اف ا دي. اف ا دي كتريدويزا كوم توجور كتحيد لي اش بلس من سي 4 كتولي اف ا دي اش اف ا دي اش 2 او بيان كان اون لابيل اف ا دي اش بلس اش بلس. مزيان دونك داكشي اللي بقى من الهيدروجين كيجي ان ا دي اش الاخر اوكي كياخدو سو فورم توجور ديال ريدكسيون ديالو. تري بيان. الوغ فينالمون كنقولوا راه وقعت لا ديغراداسيون كومبليت ديال لاسيد بيروفيك toujours au niveau de la matrice. ياك في السيكل دو كريبس. السيكل دو كريبس هاد ليطاب هادي هي المعروفه بديغراداسيون كومبليت. مزيان ماتنو ما بقاش عندنا الكربون في لاسيد بيروفيك. الوغ لي دو زيتاب صافي سالاو متفقين. شنو يوقع دابا؟ دابا غنمشيو نشوفو لا ديرنيير ايتاب. لا ديرنيير ايتاب اون لابيل اوكي معروفه بزاف لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف. اوكي سو ديرول توجور تا هي دون لا شين ريسبيراتوار. الوغ يلا نمشيو نشوفو. Alors, Shabab, maintenant on parle sur la phosphorylation oxydative, ok, comme je au niveau de la chaîne respiratoire. وبالضبط la membrane interne. كما كتشوفوا معايا هنايا عندي la membrane interne, on a la matrice, on a l'espace intermembranaire. Très bien. Alors, كما كتشوفوا عندي هنا plusieurs enzymes déjà intégrés في la membrane interne. وعندي واحد l'enzyme spécifique spécial في la production de l'énergie, on l'appelle sphère pédonculée. Très bien, كنعرفوا هادشي مزيان. Alors, comme un rappel, donc bon معايا بشويه مان. دونك هادوك لي ترونسبورتور اللي شفناهم ديجا في لو سيكل دو كريبس شفناهم في لا فورماسيون دا سيتيكو انزيما. هادوك لي ترونسبورتور ديال ان ا دي اش اف ا تي اش كلهم مالهم هما اللي غادي يساهموا في لا برودكسيون ديال الانرجي ا تي بي. كيفاش؟ بواحد لاطوش مهمه. شنو هي؟ لا ريوكسيداسيون. عقل لا ريوكسيداسيون غاب نقولها اعاده الاكسده. لا ريوكسيداسيون ديالهم هما ديجا وقعت لهم لا ريدكسيون اختزال متفقين. ديجا اكسبتاو. شنو اكسبتاو؟ ديجا اكسبتاو لينا وخداو لي زيليكترون اي لي بروتون. ماتنون غيجيو يحطوهم يجيو يخلصوهم لينا داكشي اللي خداو ديجا. دابا بغينا يجيو يحطوه لينا. علاش؟ باش يعاونوا في لا برودكسيون ديال الانرجي. وعطينا الكلار ديالك. تري بيان. شوف معايا نمسح هادشي. انت عندي هنا ان ا دي اش هاهي مزيان. هاد طبعا هاد لا فورم ديالهم هاد لا فورم ريدويت. هادي لا فورم ريدويت مزيان. وهنا لا فورم اوكسيدي. دونك كدير ريوكسيداسيون ديالهم. ملي كدير ريوكسيداسيون او نيفو ديال هاد لونزيم هذا مزيان. داك لونزيم اش كيدير؟ شوف كيشد لي زاج بلس اي لي زو موان. اوكي اش كيدير لهم؟ لي زاج بلس كيديهم ليسباس انترممبرانير. تري بيان. و موان كيعطيوهم لونزيم اللي حداه مزيان. تري بيان. خلي اش بلس غير شوف من بعد موان. بدا معايا موان. موان ملي كيمشي لهاد لونزيم كيتسخن كيعطيه لهذا. اوكي هذا لمن تعطيه حتى هو لهذا. هذا تعطيوه هذا. اوكي حتى كتوصل لو ديرني اكسبتور او بيان اون لابيل لاكسبتور فينال اللي هو او 2 مزيان. كيوصلوه لي زيليكترون من عند لو بروميير دونور كنسميوه اوكي اللي هو لو ترونسبورتور. اما يكون ان ا دي اش ولا يكون اف ا دي اش. تري بيان. كلهم كيعطيو لي زيليكترون بطبيعه الحال في هاد لا ديريكسيون هادي فيغ لو 2. لو 2 مالو شنو كيدير؟ باغي بحال كنقول بالعربيه باغي تختزل. باغي يدير لا ريدكسيون ديالو باش يولي اش 2. ولا بغى يدير لا ريدكسيون ديالو شنو خصو بطبيعه الحال دو تروك. دونك شنو خصو؟ لي زيليكترون اي لي بروتون. لي زيليكترون كيجيوهم لو بروميير دونور اوكي او نيفو د هاد لا شين هادي. تري بيان. وهنا الحاجه الثانيه هما لي زاج بلس. لي زاج بلس ملي كياخذوا من لا ماتريس تري بيان باش يولي اش 2 مزيان. هادي هي لا بروميير لا دوزيام رياكسيون اللي وقعت لا ريدكسيون ديال او 2 اون اش 2. لا بروميير
La première réaction il y a la réoxydation des transporteurs. Très bien. Alors, le trajet des électrons. Ok? Mais le premier donneur, le dernier accepteur. Les deux. Très bien. Bien. D'abord, j'ai les H+, اللي مشاو déjà l'espace intermembranaire. شوف معايا مزيان. شوف معايا وعطيني عقلك. دونك هذا لو تراجي هذا اللي قلنا ديال لي زيليكترون بغيت نمسح باش داكشي ما يتخربقش. هذا لو تراجي هذا كامل ديال لي زيليكترون مزيان. دونك كيوقع بزاف متفقينش. اوكي تيكون واحد البوتونسيال بزاف ديال لا ترونسبورطاسيون ديال لي زيليكترون تيكري ليا وعطيني عقلك تيكري لي واحد البومباج واحد البومباج ديال اش بلس كتولي اش بلس هادشي ديال اللي كاين في لا ماتريس كتنتقل ليا ليسباس انترممبرانير. شكون اللي كيدوزها هذاك شوف معايا مزيان عطيني عقلك شوف هذاك البوتونسيال ديال لا ترونسبورطاسيون ديال لي زيليكترون تيخلي لي اش بلس يدوزو مزيان. دونك اش غيوقع دابا الكونسونطراسيون ديال اش بلس شوف معايا شنو نكتب هنا اش بلس اوكي كونسونطراسيون ديالها ها هي ça sera diminué dans la matrice et par contre هنا في l'espace intermembranaire اوكي اش غيوقع سيدي اش بلس اوكي ça sera augmenté très bien غتزاد. دونك ملي غطلع هنا اش بلس وغادي نقص لنا في لا ماتريس اش غيوقع البي اش سيدي هنا في لا ماتريس اوكي غيطلع اوكي supérieur que 7. اوكي باغ كونطخ في لاسباس انترممبرانير اش غادي يوقع البي اش اسيدي غتهبط اوكي واش غيأثر على لاسيديتي ديال لي دو ميليو. لا ماتريس شنو غتولي بازيك اوكي لا ماتريس غتولي بازيك لاسباس انترممبرانير غيولي اسيد وهادشي ما كيعاونش على هذيك الحيويه ديال لي ميليو ناتوريل بيان لي ميليو سيلولار باردون اوكي. دونك اش غيدير مشكله علاش حيت كونسونطراسيون ديال اش بلس في ليسباس انترممبرانير طلعت بزاف باغ كونطخ في لا ماتريس نقصات بزاف. هذا بروبليم بالنسبه لينا وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. علاش حيت هذاك لوغمونطاسيون ديال لا كونسونطراسيون ديال اش بلس في الانترممبرانير غنحتاجوها فين نحتاجوها هنا سيدي في سفير بيدونكولي اوكي. اش غيوقع سيدي مسح لي هادشي بلاتي هذوك لي اش بلس كاملين كلهم بغيناهم محتاجينهم غادي يرجعوا اوكي au niveau de la sphère pédonculée. دونك غيولي واحد بومباج ديال لي بروتون ديال لي بروتون عارف كنقول بالعربيه الضخ اوكي. هاد البومباج هذا غيكري لينا واحد لينيرجي اوكي. اش غدير ديك لينيرجي شوف معايا مزيان اوكي غدير لا فوسفوريلاسيون ديال ا دي بي بلس بي اي اون ا تي بي اذا بصحه وراحه فينالمون عندك ا تي بي تري بيان. دونك البومباج ديال هذاك اش بلس مزيان au niveau de la sphère pédonculée هو اللي عطاني لا فوسفوريلاسيون ديال لا دي بي بلس بي. تقول لي بروف لا دي بي بلس بي هذا الجروبون فوسفاتيك منين جا هذا ديجا كاين في لا ماتريس كنحتاجوه خصو غير اون كاتاليزاسيون اوكي بالنسبه من لا سفير بيدونكولي ويعطيني ا تي بي تري بيان. الوغ هاد لا رياكسيون اللي دويت عليها دابا هي لا ديرنيير رياكسيون au niveau de la phosphorylation oxydative في la chaîne respiratoire. Donc la première, je répète, la première réaction اللي وقعت هي la réoxydation ديال les transporteurs. La deuxième réaction هي la réduction ديال l'ordonnage d'ozo ok عقل مزيان. Donc la troisième réaction هي la phosphorylation de l'ADP plus PE en ATP. Très bien. Donc pour ça on l'appelle la phosphorylation oxydative. La phosphorylation oxydative. علاش حيت راه وقعات شوف معايا مزيان وقعات هاد الفوسفوريلاسيون بسبب هاد l'oxydation. متفقين très bien. Alors شباب هنا هذه لا شين ريسبيراتوار اللي وقعت فيها لو phosphorylation pardon oxydative. Très bien. Maintenant نمشيو نشوفوا le bilan énergétique. Yalla. Alors شباب maintenant on parle sur le bilan énergétique. OK, rappelez-vous que déjà عندنا في la glycolyse des transporteurs. علاش ذكرت les transporteurs donc on base عقلوا لها مزيان كيقول لنا le cours في la réoxydation ديال NADH chaque NADH ça donne 3 ATP. OK. Par contre في FADH عندنا 2 ATP. Très bien. Alors premièrement au cours de la glycolyse, on obtient 2 NADH2 plus 2 ATP plus 2 pyruvate. Très bien. Deuxièmement, au cours de cycle de Krebs, on obtient pour une molécule de pyruvate la formation d'acétylenzyme. Ok? On a 4 NADH2 et un seul transporteur FADH2 et ATP. Bien. On a 2 molécules de pyruvate. Donc pour 2 molécules de pyruvate, produit par la dégradation des molécules de glucose, on aura donc هذيك 4 ضربها في 2 هي 8 NADH وديك
اف ا دي اش هي ضربه في جوج هي 2 اف ا دي اش 2 وديك ا تي بي حتى هي ضربه في جوج هي 2 ا تي بي تري بيان. الوغ اش غنقولوا دابا؟ عندنا شوف معايا مزيان هاد 2 ا تي بي اللي لقيناها في سيكل دو كريبس، وعندنا ديجا 2 ا تي بي ديال لا كليكوليز هي شحال؟ هي 4 ا تي بي. دونك نحتفظوا بها تري بيان مزيان مزيان. ان ا دي اش شحال من ان ا دي اش عندي هنا 8 ان ا دي اش وعندي هنا 2 ان ا دي اش ديال لا كليكوليز مزيان. دونك فلاسهم شحال؟ عندك 10 ان ا دي اش او بيان 10 ان ا دي اش. دونك هنا فينالمون غنضربوها فاش؟ اش قلنا لا باز؟ اش قلنا؟ ان ا دي اش كنضربوها فاش؟ في 3 اوكي هي 30 30 ا تي بي تري بيان. بالنسبه لاف ا دي اش اش عندنا؟ عندنا 2 اف ا دي اش اوكي ان سول اف ا دي اش بور شاك سيكل. دونك عندنا 2 بيروفات كنضربوها في جوج هي 2 ان ا دي اش. دونك سولون طبيعة الحال لا باز اللي قلنا ديال اف ا دي اش كنضربوها في جوج كتعطيني 4 ا تي بي تري بيان. الوغ التوتال اللي جينا نحسبو ساهل. دونك 4 مع 4 8 8 مع 30 هي 38 ا تي بي تري بيان مزيان. دونك واحد لا رومارك زوينه هنايا شوف معايا مزيان قالك اون رياليتي لا برودكسيون د'a تي بي peut varier de 36 à 38 d'ATP ok pour une molécule de glucose à cause du transport actif de certaines molécules. هذه عندها علاقه باش بسيغتان سيلول اوكي. الوغ كاينين بعض المرات بعض الحالات شنو تيوقع مثلا كاين دي سيلول اوكي في لو كور هيومان اوكي باغ اكزومبل مثلا لي سيلول كاردياك اوكي او بيان لي سيلول هيباتيك. هادو لي سيلول هادو شنو كيوقع فيهم بالنسبه لهاد لي دو ترونسبورتور اللي كاينين في لاغليكوليز ديجا اوكي شناهم في البلازم ملي كيبغيو يدخلوا لا ميتوكوندري بالضبط لاشين ريسبيراتوار ملي كيبغيو يديروا الريوكسيداسيون ديالهم ما كيدخلوش يديروا الريوكسيداسيون ديالهم لا اوكي تيتعوضوا ب 2 اف ا دي اش. وتخيلوا معايا هما في الاول اللي كانوا 2 ان ا تي اش وكيعطيوني 6 ا تي بي علاش حيت 2 في 3 كتعطيني 6 ا تي بي. دونك الا بغاو يدخلوا وتمنعوا ما دخلوش وتعوضوا ب 2 اف ا دي اش غنديروا 2 في 2 اوكي هي 4 ا تي بي. دونك 4 ا تي بي مزيان لوجيك هذه. الا زدنا على 2 اللي ديجا عندنا في لاغليكوليز شحال 6 ا تي بي 6 ا تي بي هذيك 6 ا تي بي الا زدنا على 30 ا تي بي اللي كنا في الميتوكوندري هي 36 ا تي بي تري بيان. Alors, Shabab, maintenant on parle sur la fermentation alcoolique. Alors, notez bien que la fermentation alcoolique, on aura, dans la fermentation alcoolique, on aura la réaction anaérobie et la produit du CO2 et produit d'un alcool, on l'appelle l'éthanol. Ok? Donc, premièrement, le glucose. Le glucose, ouais, très bien. Donc, déjà, quand on a le glucose, on y va de cytosol, ok? La glycolyse, on a déjà décomposition, ديال الجلوكوز عطاني 2 acides pyruviques 2 CH3COCOH très bien. alors donc شنو تيوقع من بعد اوكي توجور او نيفو ديال البلازم اوكي في لابسونس ديال CO2 في لابسونس ديال باردون ديال O2 شنو تيوقع في لا سيلول كيكون عند لي ميتوكوندري تيكونوا ضعاف بزاف ومنكمشين اوكي وحتى لو نومبر ديالهم قليل بزاف. تما كنعرفوا لا سيلول ان غدير لا فيرمونطاسيون متفقين. وتوجور لا فيرمونطاسيون اوكي كتوقع بطبيعه الحال سولون لا ناتور ديال لا سيلول اوكي حيت كاينين دي سيلول كيديروا لا فيرمونطاسيون الكوليك وكاينين دي سيلول كيديروا لا فيرمونطاسيون لاكتيك اوكي سولون توجور لي رياكسيون انزيماتيك ديالهم بطبيعه الحال وكاينين دي زاكتيفيتي بطبيعه الحال سيلولير ديالهم خاصين بهم. تري بيان نكملوا. الوغ اش غيوقع هنا من بعد ابخي هذاك لاسيد بيروفيك غادي يتحول لإيثانول اوكي غيديغاجي ou bien libérer بطبيعه الحال le carbone par la production ou bien la libération aussi ديال le gaz de CO2. Très bien. Alors, la fermentation débute dans le cytoplasme par le glucose ou bien la glycolyse. Dans le cas de la fermentation alcoolique, l'acide pyruvique est décarboxylé puis réduit en éthanol. Avec régénération du transporteur, l'équation bilan de la fermentation est Hayatna 6H2O6 plus 2 ADP plus 2 PI, ça donne 2 CH3CH2OH plus 2 CO2 plus 2 ATP. Très bien. Alors, عطاني بطبيعة الحال هاد لو كومبلكس اورغانيك متفقين مازال فيه لينيرجي متفقينش كيسمى ديشي بطبيعة الحال اورغانيك اوكي باقي مخزن الطاقة. الوغ seul troisième غنقولو seul la glycolyse produit de l'ATP lors de la fermentation. Le bilan en ATP de la fermentation alcoolique est donc 2 ATP ou bien 2 moles d'ATP par mol de glucose oxydé. Donc كتبقى بطبيعة الحال بيلون كتبقى او بيان كتبقى انرجي فابل ضعيفه بزاف مزيان. باغ كونطخ في لا ريسبيراسيون اوكي تري بيان. دونك هذا هو لا فيرمونطاسيون الكوليك شباب.
Alors, Shabab, maintenant on parle sur la fermentation lactique. Alors, certaines cellules, les bactéries lactiques par exemple, mais aussi les cellules musculaires, sont capables de réaliser une fermentation dite lactique. Dans ce cas, la dégradation du glucose produit de l'acide lactique. Ok, sa formule chimique est CH3, CHOH, COH. Très bien. Alors, comme toujours, عندنا la glycolyse كتوقع هي الأولى ضروري في البلازم. Après, في l'absence ديال O2 شنو تيوقع كيف ما عارفين l'acide pyruvique كيتحول l'acide lactique. L'acide lactique أقل معايا. Donc l'acide lactique sa formule chimique كما قلت دابا 2CH3 CHOH COH. كيفاش كيتحول l'acide lactique؟ Ça خاصو غير accepter les atomes d'hydrogène par la réoxydation ديال NADH. هادو لي بروف كيفاش كتوقع لا réoxydation ديال NADH؟ اش من اوكسيداسيون ديال NADH؟ هادوك لي ترانسبورتور لي ديجا تريدويزاو في الاول في لا غليكوليز، هادوك الجوج هما بالضبط اللي كيرجعوا اوكي كيديروا لوكسيداسيون كيعطيونا دوك لي زاج بلس اللي خداوهم في الاول، وهكذا كنحتفظوا باللو ديشي اورغانيك ديالنا اللي هو لاسيد لاكتيك. نوتي بيان كو ماشي كاع لي سيلول كيديروا لا فيرمونطاسيون لاكتيك كما قلت في الاول، اوكي غير سيغتان سيلول، اوكي دونك هادشي سا ديبون بطبيعة الحال من لي اكتيفيتي سيلولير ديالهم خاصين. Bien, très bien. Alors finalement, l'équation bilan de la fermentation est 6H12O6 plus 2ADP plus 2PI. Ça donne 2CH3, CHOH, COH, 2ATP. Très bien. Alors, Shabab, maintenant on parle sur le rendement énergétique. Très bien. Le rendement énergétique, la respiration cellulaire et la fermentation. Donc, notez bien que le bilan déjà chabna, la respiration est 38 ATP. Par contre, la fermentation a 2 ATP, les deux types de la fermentation. Ok? Lactique et alcoolique. Très bien. Alors, notez bien que on a une base, okay, une base internationale qui dit que chaque mol d'ATP, ok, في l'énergie ديالو كيعطيني عقل معايا مزيان اوكي 30,5 اوكي كيلو جول. هي شوف مزيان اوكي 30,5 كيلو جول. كل اتي بي وحده كتعطينا 30,5 كيلو جول. اش غنديرو؟ غادي نمولتيبلي بار 38 لو بيلون انرجيتيك في لا ريسبيراسيون. شحال كتعطينا 1159 كيلو جول. اوكي هذا سيدي غنضربوه في 100 وغادي نقسموه على شوف معايا مزيان لا فالور انرجيتيك. لا فالور انرجيتيك ديال الجليكوز. اوكي هنا عطاونا شحال 2840. وكتبدل نوتي بيان عقل مزيان كتبدل هادي. اوكي في ليكزيرسيس بطبيعه الحال في الناسيونال تقدر تعطيك 2000 باغ اكزومبل 850 2861 62 او بيان 60 اي انسو دو سويت. اوكي دونك انت ديجا او ديما اللي كيعطيك قسم عليه مزيان. دونك هنا في لا ريسبيراسيون غتعطيني فينالمون 40,2%. علاش كنضربو بطبيعه الحال في السوفاسيون حيت هي سي اون روندمون اقل انرجيتيك ديما كتحسب البورسونتاج. تري بيان. وبالنسبه لا فيرمونطاسيون اوكي جينيرالمون كتكون ضعيفه بزاف 2,24. اوكي تقريبا مضاعفاها اوكي بشي 20 مره. دونك هنا عندنا فينالمون ليكواسيون باش حسبنا le rendement toujours en pourcentage est égal à la quantité d'énergie sous forme d'ATP sur la quantité d'énergie chimique potentielle du glucose. Il est donc la valeur énergétique est هذيك. Très bien. Alors finalement on dit que le rendement de conversion énergétique est plus élevé dans le cas de la respiration, environ 40%. Comme je l'ai que dans celui de la fermentation, environ 2%. Mais reste cependant relativement faible. Une grande partie de l'énergie chimique des métabolites étant perdue sous forme de chaleur et de déchets organiques, contenant encore une énergie potentielle. هما بطبيعة الحال l'acide lactique et l'alcool كيبقاو محتفظين بالطاقة. Très bien. Alors شباب jusqu'à maintenant كملنا لي زوبجيكتيف ديالنا كاملين، فهمنا بطبيعة الحال لي كور ديالنا، درنا ان رابيل، عرفنا بطبيعة الحال جميع لي بروبريتي ديال الدرس. تري بيان. الوغ كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا حتى الان. موعدنا ان شاء الله في لو دوزيام شابيتر ان شاء الله لو ميسكل اوكي في لا سيونس بطبيعة الحال بروشين. الوغ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في امان الله.